السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو كور ديال الفيزيك بالنسبة للناس ديال الترون كومان جديد مشترك علوم على الموقع www.exomaro.com. الوغ هذا هو الكور نيميرو 2. الوغ الكور اللي فايت شفنا فيه الوحدات الانيتي، شفنا كيفاش اننا كنحولهم وشفنا لا فورس الكاركتيرستيك ديال لا فورس. دابا ان شاء الله ندخلو اكزاكتومون في الكور بالنسبة لا غرافيتاسيون universelle. Alors la gravitation universelle, أول حاجة نعرفو فيها وهي لا لوا دو تراكسيون. قبل ما نعرفو لا لوا دو تراكسيون خاصنا نعرفو لا لوا دو نيوتن. اشنو قالنا نيوتن؟ سي سامبلومون غندير واحد المثال بسيط باش نفهمو. سي بيان. عندنا دو كور، هادو كيتسموا دو كور، جوج أجسام. صافي، هاد الستيلو حمر جسم وهاد الستيلو زرق جسم. جوج أجسام. كيقولك لا لوا دو نيوتن كيقول نيوتن أن إلا عندنا جوج حاجات، جوج أجسام عندهم لا ماس، عندهم كتله، هاد الاحمر عنده كتله وهاد الزرق عنده كتله، فانهم كيطبقوا بيناتهم واحد لا فورس. هاد لا فورس هادي كتسمى لا فورس داتراكسيون. سي بيان. كيفاش؟ هاد الستيلو زرق كيطبق واحد لا فورس على هاد الستيلو حمر، كيجبدو لجهته، دونك هاد لا فورس كدير بحال هكا، يعني انها كتجي جهته. سي بيان. وهاد الستيلو حمر لا ميم كيطبق واحد لا فورس بالنسبه للستيلو زرق، يعني الستيلو زرق كيجي حتى هو جهته. دونك هاد لا فورس هادي بجوج كتسمى لا فورس داتراكسيون. سي بيان. تمنى انكم فهمتوا لا لوا دو نيوتن. توت لو كور، اي جسم، جميع الاجسام اللي عندهم كتله كيطبق عليهم هذا القانون. سي بيان. الوغ نشوفوا دابا نشوفوا الكره شنو كيقول لنا. كيقول لا لوا داتراكسيون سي سامبلومون سوا دو كور، عندنا جوج اجسام، ها هو الجسم الاول على شكل سفير، على شكل كما كنشوفوا هنايا كروي هنايا، وهنايا واحد الشكل سفير اخر كما كنشوفوا جسم بي. هذا سميتو جسم ا وهذا جسم بي. سي بيان. عندهم واحد المسافه، لا ديستونس بيناتهم هي هذه دي. سي بيان. دونك هادو سي ان كور عندهم لا ماس ام ا و ام 2، عندهم لا ماس، دونك كتطبق عليهم لا لوا دو نيوتن، يعني انها هاد الجسم هذا، نديرو نصنعو هنايا بالسيلو بحال باش نفهمو مزيان. هاد الجسم هذا نسميوه جسم ا. هاد الجسم ا كيطبق واحد لا فورس. فينا لا فورس؟ ها هي كيطبق هاد لا فورس هادي هي اللي كيطبق هو اف ا سور بي. لا فورس ا سور بي يعني كيطبق واحد لا فورس، يعني كيجبد هاد الجسم بي لجهته. سي بيان. الوغ لا ميم هاد الجسم هذا بي كما كنرسموه هنايا، هاد لا كورب هذا جسم، هذا لا كورب بي عنده واحد لا ماس ام بي. صافي. هاد الجسم هذا كيطبق واحد لا فورس، ها هي لا فورس اللي كيطبق هاهي، يعني اف دو بي سور ا. سي بيان. كيتسمى لا فورس هذه كتسمى لا فورس دو ا سور بي، يعني هاد الجسم ا كيطبق هاد لا فورس كيجبدو جهتو، يعني هاد الجسم ا هذه هي لا فورس اللي كيطبق ا سور بي. شوف كاين لي بروف اللي كيكتب بحال هكا باش انكم تفهموا، كاين اللي كيكتب لها بحال هكا لا فورس ا سور بي، هذه كتسمى لا فورس ا، لا فورس دو ا سور بي، لا فورس دو ا سور بي، يعني هذا الجسم ا كيطبق واحد لا فورس بالنسبه لبي، صافي كيجبدو جهتو. كاين اللي كيكتبها على الشكل كيكتبها بحال هكا اف، لا فورس اف، وكيكتب ا وكيكتب واحد لا فليشه كنمثلتيها بي. دونك راه لا ميم. سي بيان. الوغ لا ميم بالنسبه ل اف دو بي سور هنايا اف، لا فورس اف دو بي سور ا، يعني كيطبق بي جسم بي، هذا الجسم بي كيطبق واحد لا فورس بالنسبه ل كيجيب هذا الجسم جهته، كيجيب هاد ا كيجيبو جهته. سي بيان. كاين هاد الكتابه وكاين اللي كيكتب لها بحال هكا سي سامبلومون بي لا فليش ا. سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا هادي مزيان. الوغ نكملو الكور ديالنا. الى جينا نشوفو هنايا اول حاجه قبل ما ندخلو الفالور ديال هذه، يعني الشده اللي كتسمى لونتونسيتي ولا الفالور راه لا ميم، فالور ولا لونتونسيتي راه بحال الشده هي الشده. دونك قبل ما نتطرقوا ليها نشوفوا بعدا كاركتيرستيك ديال هاد دو فورس، كاركتير المميزات ديال هاد لو فورس هذا. كتقدر تحط
في الامتحان يقولك اعطيني لا كاركتيرستيك ديال لا فورس اكسيتيرا، لا فورس ا فورس دو ا سور بي ولا لا فورس دو بي سور ا اكسيتيرا. خاصك حتى تعرف لا كاركتيرستيك ديالها. اول حاجه كتبوا هنا الو كتبوا كاركتيرستيك سي بيان. لا كاركتيرستيك نديرو اول حاجه لا كاركتيرستيك ديال لا فورس كون la force A sur B, la force de A sur B, c'est bien. La caractéristique, ou la caractéristique qu'on a pour la direction, direction, c'est bon, la direction, ou la direction, c'est quoi ça la direction? La direction, la droite A, B. ماشي شرحناها في الحصة الفايتة، اللي مشى في الحصة الفايتة راه شرحنا لا كاركتيرستيك ديال لا فورس. دونك حنايا كنحددوهم بالنسبه لهذا المثال اللي درنا. دونك لا ديريكسيون شكون هي؟ هو لا دروات لا دروات مستقيم ا بي، لا دروات ا بي، يعني المستقيم هذا ا، هذا البوان سميناه ا وهذا البوان سميناه بي. دونك ا بي سي بيان المستقيم ا بي. سونس وهي سونس المنحى، سونس سي بيان. هذا الاتجاه لا ديريكسيون، وهذا المنحى هو السونس. المنحى ديال هذه القوه هذه ا بي، فين راه القوه ا بي؟ ها هي ا. اللي تشوف المنحى ديالها مناش؟ من بي، كما كتشوف شوف السهم منين جاي، راه من بي. ها هي البوان دو كونتاكت ديالها هي بي، من بي حتى لا سي بيان. دونك لا سونس ديالها وهي دو بي فيغ ا، سي بيان. الوغ بي فيغ ا هذا هو السونس ديالهم. اشنو بقى لنا؟ بقات لنا لو بوان دو كونتاكت، بوان دو كونتاكت يلاه لو بوان دو ابليكاسيون، عفوا دو ابليكاسيون، بوان دو ابليكاسيون ماشي كونتاكت، بوان دو ابليكاسيون. بوان دو ابليكاسيون ديال هاد لا فورس هادي كنشوفو فين كاين هاد لا فورس هادي اف دو ا بي. هادي راه لا فورس ديال هاد القوه هادي، هادي ديال الجسم. هاد الجسم كيطبق لا فورس على هاد الجسم بي، كيجبدو جهتو. دونك ها هي البوان دو كونتاكت هنايا، هي هاد البوان هادي هي بي، سي بيان. حطوها هنايا هي نكتبو بي، هي سونتر، نكتبو سونتر لان بي سميناه الجسم كامل. دونك نسميوه سونتر دو بي، سونتر دو كورب ديال الجسم بي، دو كورب دو كورب بي، سي بيان. الوغ بالنسبة بقات لنا لا ديغنيير وهي ما يسمى الفالور وهي لونتونسيتي. لونتونسيتي وهي الشدة. دونك الشدة ديال هادي سي سامبلومون هي لا غولاسيون ديالها. دابا نرجعو لها نمشيو لا فورس اخرى وفي الثاني نديرو الشدة. لا فورس اخرى هي اف دو بي سور ا، سي بيان. اف دو بي سور ا، دونك هذه هي لا فورس. غنشوفو لا كاركتيرستيك ديالها. بالنسبه لا دغوات ديالها لا ميم، صافي ميم. دونك لا ديريكسيون ديالها هي لا دغوات ا بي. بالنسبه لهاد لا فورس هي لا دغوات ا بي. السونس ديالها وهو العكس ديال هذا، يعني كما كنشوفو هنايا ها هي لا فورس، يعني من ا سور اش فيغ اش بي، سي بيان. يعني من ا فيغ بي العكس ديالها. دونك او بوان دو كونتاكت هنايا هي البوان لا سونتر دو، هي سونتر دو كورب ا، صافي. دونك لو بوان دو ابليكاسيون، عفوا بوان دو ابليكاسيون هنايا هو سونتر دو كورب ا، سي بيان. الوغ دابا نشوفو لا فورس. لا فورس كما قلنا اش كيقول لنا لا لوا دو نيوتن، كيقولك اي عندنا جوج اجسام دو كورب عندهم لا ماس، كل كورب عنده ماس ديالو، فانه كيطبق بيناتهم واحد لا فورس. هاد لا فورس هادي كتطبق بيناتهم واخا يكون هاد الجسم هذا ثقيل على هاد الجسم. واخا نقولو حنا اكزومبل، هاد الجسم هذا، هاد الجسم الكحل وهذا جسم احمر، صافي. هاد الجسم الكحل يكون ثقيل على الجسم الاحمر، ولكن لا فورس اللي بيناتهم كتكون متساويه، صافي. كتكون ماشي لا فورس كنقولوا
الفالور الشده ديالهم، الشده اللي كتكون متساويه. دونك هذه راه كيغلطوا فيها بزاف، ماشي لا فورس. لا فورس ماشي كتكون الشده، الشده ديال لا فورس هي كتكون متساويه، يعني لونتونسيتي ديال هاد اف اونتونسيتي هي من الكاركتيرستيك اللي عندنا هنايا، كتبوها هنايا اونتونسيتي، ولا كيتسمى فالور على حساب البروف، ولا كيقول لها الفالور. لونتونسيتي هنايا كنرمزو لها، باش كنرمزو لها ب اف ا سور دي، دونك بلا متجهه، ما كنديروش الفليش هنا الفوق، سي بيان هي هذه، وهي كتساوي لنا لا ميم بالنسبه لا فورس الاخرى اف دو بي. كيكونوا متساويين، واخا يكونوا الاجسام ماشي متساويين، يعني جسم ا كبير على جسم بي ولا جسم بي كبير على جسم ا، كتكون لا فورس ديما متساويه صافي، ماشي كتكون الانتونسيتي ديما متساويه. الانتونسيتي خاصنا نعرفوها، الانتونسيتي هذه اش كتسمى؟ الانتونسيتي هذه كتسمى لا فورس داتراكسيون، لا فورس داتراكسيون. هاد لا فورس داتراكسيون شنو كتساوي؟ كما كنلاحظوا هنايا ها هي لا فورس داتراكسيون كتساوي جي. هاد جي كونستونت ثابته، خاص تكون حافظه، كتسمى كونستونت صافي، كونستونت كتبقى ثابته. جي كتساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11، هادي خاص تكون حافظه. دونك بالنسبه للوحده تقدر انك ما تحفظش هذه، تكتب غير تكتب سيستيم انترناسيونال بحال هكا وصافي، بلا ما تحفظ ان نيوتن في المتر او كاري على كيلوغرام موان زان اكسيتيرا، يكتب سيستيم انترناسيونال صافي. دونك هنايا هذه خاصها تحفظ، لانه في الامتحان ما يعطيكش البروف، ما يعطيكش، خاص تكون حافظه 6.67 في 10 أس ناقص 11. سي بيان كونستونت ثابته ما كتغيرش، دونك واخا يتغيروا الاجسام المسافه ما كتغيرش. ام ا هو الجسم الاول، الكتله ديالو سي سامبلومون كيعطيه، غير هو دابا هنايا في التمارين كيحاول انك يلعب لك علاش الوحدات. سي بيان انت ركز معايا، هاد ام هذا راه ماشي بالغرام، راه بالكيلوغرام، خاصو يكون بالكيلوغرام. الا عطاك باي وحده كتخالف الكيلوغرام انت خاصك تحولها للكيلوغرام صافي. عطاك الغرام، عطاك اي حاجه طون اي حاجه، دونك انت خاصك تحولها للكيلوغرام. سي بيان. الوغ بالنسبه لدي وهي لا ديستانس، هي المسافه، دونك عطاك بالسنتيمتر بشحال انت، نو انت خاصك تحولها للمتر، ديما المتر صافي. وهاد لا فورس هادي هاد لونتونسيتي الشده، فانها كتكون باش بالنيوتن. سي تري بيان. الوغ هناك كيكون التمثيل ديال لو اونتونسيتي، اما التمثيل ديال لا فورس الا كاك عطيني القيمه ديال لا فورس هنايا ما كديرلوش هاد الكتابه هادي، كتبقى هكا، يعني لا فورس كتبدل. سي بيان، راه ماشي اونتونسيتي، ماشي الشده هي الفورس، هادي اونتونسيتي هادي. دونك لا فورس كتبوها هنايا فورس. بالنسبه للفورس لا فورس كتبوها هنايا لا فورس سي بيان. عندنا لونتونسيتي هي هادي، سي بيان، ولا فورس لا فورس كنديرو متجهه فوقها، اف هي متجهه فوقها اف دو ا سور بي صافي. حيت يقولك عطينا القيمه ديال لا فورس، راه كيعطيك واحد المتجهه كتسمى الفيكتور يونيتير. الفيكتور يونيتير ديال هاد العمليه كنديرو، ديال هاد لا لوا هادي، بحال قلنا اكزومبل ها هي كيعطيك واحد الفيكتور يونيتير، نقولو حنا هي هادي كيسميها يو اكزومبل صافي، كتسمى هادي لا فيكتور يونيتير. القيمه المطلقه ديالها هنايا لا نورم ديالها كيساوي لنا 1، ديما لا فيكتور يونيتير عندها لا نورم ديالها ديما كيساوي لنا 1. سي بيان. الوغ هنايا غادي نديرو التمثيل ديال لا فورس. التمثيل ديال لا فورس هنايا عندنا لا فورس كتساوي لا ميم، عندنا جي فوا ام ا فوا ام بي، كتله ام بي مقسومه على لا ديستانس دي او كاري، سي بيان، فوا يو المتجهه يونيتير اللي حددنا. دونك هنايا يو ماشي كنديرو هنا بلوس، هنايا كيكون عندنا بلوس. علاش بلوس؟ لان نشوفو ا بي هنا كيكون موان، هنا كيكون موان. الا جينا نشوفو ها هي لا فورس اف دو ا على بي، ها المتجهه فين كاينه صافي. هذا لا فليش شوف فيه ماشي هكا من اليمين لليسار،
شوف هاد لا فليش ديال لو فيكتور يونيتير اللي عطيك البروف من الاكس ديالو انفيرس، يعني معاكسين. الا كانوا معاكسين كنديرو ديما الموان هنايا صافي. الا كانوا في لا ميم سونس كنديرو بلوس. الا جينا نشوفو اف دو بي على ا فانه كيساوي لنا جي فوا ام ا فوا ام بي على دي او كاري يو. كتبان لكم هاد البارتي تحتانيه؟ سي بيان كتبان. هنا شنو كنديرو بلوس لا موان؟ كنشوفو لا فورس اللي مثلنا اف دو بي سور ا، دونك كنشوفو انها لا ميم سونس، ماشي في نفس الاتجاه. نفس الاتجاه نديرو هنايا بلوس. سي بيان. دونك اش كنستنتجو هنايا؟ كنستنتجو واحد الحاجه. هنايا قلنا ان لا فورس، هنايا قلنا لو اونتونسيتي متساويين، لو اونتونسيتي متساويين، ولكن لا فورس ماشي متساويين. لا فورس كنديرو متجهه من ا حتى ل بي كتساوي لنا موان لاكس ديال اف دو بي على ا. دونك ولا هنا موان وهنا بلوس راه بحال بحال، دونك كيكونوا انفيرس، كيكونوا مخالفين صافي. عندك هادي كتساوي الموان ديال هادي، ولا هادي كتساوي الموان ديال هادي. سي بيان. ولكن ركزوا معايا، هادي سي لا اونتونسيتي هي الشده، وهادي كتسمى لا فورس. لا فورس سي بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. الوغ نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله. بالنسبه للناس ديال ترون كومان على الموقع www.exomaroc.com. دخلوا الموقع باش انكم تلقاو لي كور مرتبين ومقادين مزيان.